السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هما لي فونكسيون لوجيك. بور شاك فونكسيون لوجيك غادي نشوفوا شنو هو الطابل دو فيريتي ديالها، شنو هما لي دو سامبول يعني امريكان اي اوروبيان، وغادي نشوفوا لو شيما الكتريك ديالها. اول حاجه حنايا تنسميوها فونكسيون لوجيك، حيت في هاد لا فونكسيون لوجيك فيها دي زونطري لوجيك وفيها دي سورتي لوجيك. شنو تعني لوجيك؟ يعني ان هاد لونطري هادي او عندها دو فالور، ممكن تساوي زيرو ممكن تساوي ان. يعني الا ما كومونديناهاش، الا ما بركناش عليها راه تتساوي زيرو، وإلا بركنا عليها راه تتساوي ان. يعني اما تنقولوا زيرو ولا ان، او لا فغي و فو. فو يعني زيرو، فغي يعني ان. داكشي علاش سميناها لوجيك، اولا لي فاريابل لوجيك، وتيتسماو لي فاريابل بينار. بينار يعني عندهم دو فالور، سوا زيرو سوا ان. اذا غادي نبداو ان شاء الله بلا فونكسيون وي. لا فونكسيون وي لونطري ديالها او ولا سورتي هي اس، عندها اون سول لونطري اللي هي او. الا لاحظتوا معايا حتى في السامبل غادي نشوفوا من بعد فيها اون سول اونطري. لا فونكسيون وي هي اللي تدوز لي داكشي اللي كاين في لونطري، تيدوز لا سورتي كيف ما هو. سيتادير الا كانت لونطري ايكالا زيرو، لا سورتي ايكالا زيرو. والا كانت لونطري ايكالا ان، لا سورتي ايكالا ان. مزيان. هذه بالنسبه للطابلو دو فيريتي ديالها. بالنسبه لو سامبول هذا ديما، هذا اللي مربع، هذا سامبول امريكان ايكالا 1 1. عرفتوا واش تعني 1؟ يعني داك الشيء اللي كاين في لونطري تيدوز في لا سورتي. وبالنسبه للسامبول امريكان هذا اوروبيان، وقلنا امريكان هو اللي تنديروا فيه هذا لو تريونغل هذا. لونطري هي او ولا سورتي هي اس. بالنسبه لو شيما الكتريك ديالها ولا لو سيركوي الكتريك ديالها، لونطري في لا لوجيك، لونطري ديما تنرمزوا ليها باغ ان انتريبتور. انتريبتور. وبالنسبه لا سورتي اون لامب. يعني فوقاش هاد لا سورتي غتساوي، اذا مثلا اذا كانت هاد او هادي ماشي كوموند يعني ايكالا زيرو، يعني ان الالكتريسيتي ما غاديش دوز ليا لا لامب اس. دونك هنا غادي نقول الا كانت هذا زيرو ايكالا زيرو، فوقاش بغينا تشعل البوله شنو غادي نديرو؟ غادي نبركو على الاو. يعني الا كانت او ايكالا 1 راه اس هي غادي تساوي 1. الوغ هنايا من طابلو دو فيريتي، هذا الشيء غادي نشرحه لكم من بعد حتى هو. من طابلو دو فيريتي ممكن نجبد ليكواسيون لوجيك. دونك عقلوا مزيان، عندي اون فونكسيون لوجيك هي وي. من تنقول لا فاريابل لونطري، لا فاريابل لوجيك هي هاد او هادي. ليكواسيون لوجيك سي اون ايكواسيون في الماط، شي حاجه تساوي شي حاجه، هذه ايكواسيون. دونك اس، الا بغينا نلقاو ليكواسيون ديال اس تمشيو فوقاش تساوي واحد. الا كانت او تتساوي واحد يعني تنقولوا بان اس ايكالا او. هذه سي ليكواسيون لوجيك ديال لا فونكسيون وي. غادي ندوزو ان شاء الله دابا لا فونكسيون نو. بالنسبه لا فونكسيون نو هو العكس ديال وي، بيان سور العكس ديال وي. سيتادير كو الا كانت لونطري ايكالا زيرو، لا سورتي العكس ديالها هي واحد. وإلا كانت لونطري ايكالا ان يعني لا سورتي ايكالا زيرو، يعني تيمشيو بالعكس. هذه هي لا فونكسيون نو. بالنسبه لو سامبول ديالها راه اي حاجه فيها لا نيغاسيون. بالنسبه لعقلوا لي فونكسيون لوجيك، لا نيغاسيون ديال وي ولا فوالا لا نيغاسيون ديال وي هي نو. يعني غادي نشدوا هاد وي هذا وغادي نزيدوا ليها واحد الزيرو هنايا. الا زدتوا ليها زيرو تتولي لا نيغاسيون. دونك لا فونكسيون نو هي هادي. يعني ان الا دخلنا ليها واحد غادي تعطيني زيرو، وإلا دخلنا ليها زيرو غادي تعطيني واحد. بالنسبه للشيما الكتريك ديالها، من يعني لا نيغاسيون ديما تنقلبوا هاد السامبول هذا تنديروا ليه نورمالمون فيرمي، تيكون مسدود في الاول. متفقين؟ يعني الا ما كومونديناش، الا عطيناه زيرو يعني ما قسناش، راه لا سورتي راها شاعله. وإلا قسناه غادي تفتح، غادي تولي لا سورتي ايكالا زيرو. دونك هنا لاحظوا معايا بالنسبه ليكواسيون لوجيك تمشيو قلنا الاس لا سورتي وتنشوفوا فوقاش تتساوي واحد. الا كانت او تتساوي زيرو يعني غادي نديرو هو او، والقيمه ديالها زيرو يعني غادي نديرو لها او بار. من تتكون القيمه ديال لونطري من تتكون القيمه ديالها زيرو تنديرو لها هنايا او بار. دابا غادي ندوزو لا فونكسيون او. هادو راه ساهلين هادو. بالنسبه لا فونكسيون او لاحظوا معايا بعدا واحد المساله خصنا ننتبهوا ليها هنايا. بالنسبه لي فونكسيون شنو هي؟ هو لو نومبر دي كومبينيزون. بحال دابا هاد الزيرو سي اون كومبينيزون،
ال1 سي اون كومبينيزون، 0 سي اون كومبينيزون، ال1 سي اون كومبينيزون. ولكن لاحظوا معايا من مشيت لا فونكسيون او ولاو عندي دو زونطري، دو فاريابل دونطري. الوغ شحال ولات عندي من كومبينيزون؟ 4، 1 2 3 4. غادي نشرح لكم واحد القضيه. لو نومبر هادي عقلوا عليها مزيان باش ما تبقاوش تغلطوا في لي طابلو. لو نومبر دي كومبينيزون، لو نومبر دي كومبينيزون يعني شحال من كومبينيزون عندنا، هو ديما 2 على بويسونس ان، ديما 2 على بويسونس ان. وشنو هو ان؟ ان سي لو نومبر دي فاريابل دونطري. مين كان عندي هنايا لا فاريابل واحد، اون سول فاريابل دونطري، جوج اس واحد هي جوج، داكشي علاش عطاتني دو كومبينيزون. دابا عندي عندي دو كومبينيزون، عندي دو فاريابل دونطري، يعني لو نومبر دو كومبينيزون هو 2 على بويسونس 2 هو 4. داكشي علاش عطاتني ها هو السطر الاول، السطر الثاني. اذا كومبينيزون 1 كومبينيزون 2 3 4. دابا لا كومبينيزون 1 شنو فيها؟ لا كومبينيزون 1 0 0، لا كومبينيزون 2 0 1 1 0 1 1. عاوتاني هاد لو طابلو دو فاريا دو طابل دو فيريتي، الا بغيتو تعرفوا كيفاش نحط هاد الزيرو والان، لاحظوا معايا تمشي ديما للثاني الاخر واحد، اخر واحد ديما تندير ليه 0 1 0 1، تنبقى غادي 0 1 0 1 0 1 0 1 ديما هذا. تنمشي اللي قبل منه، اللي قبل منه تندير جوج 0 جوج 1 جوج 0 جوج 1 جوج 0 جوج 1. الثالث كون كان مثلا عندي السي غادي ندير 4 ديال لي 0 4 ديال لي 1 4 0 4 1 وتنبقى غادي بحال هكا باش ما نخطاش فيهم. الوغ دابا بالنسبه لا فونكسيون او، عرفتوا اش تعني او؟ يعني اما ا اما بي، والا كانت غير وحده فيهم تتساوي واحد، لا سورتي غادي تكون تتساوي واحد. في هذه الحاله عندنا 0 0 ما يمكنش، يعني 0. هنا ها هي عندي بي ايكالا 1، دونك اس غادي تكون تتساوي واحد. بالنسبه لهنا غير وحده، دابا عقلوا مزيان، او يعني او موان اون فاريابل دونطري تتساوي واحد. الا كانت غير وحده تتساوي واحد راه لا سورتي غادي تعطيني 1. هنايا ها هي واحد وهنا بجوجهم ايكالا 1، دونك غادي تعطيني 1. فوالا هكا تنعمر طابلو دو فاري دو فيريتي ديال لا فونكسيون او. بالنسبه للشيما لوجيك، لو سامبول لوجيك ديالها، الاو ديما تندير اكبر من او تساوي واحد، هذا بالنسبه للأوروبيان. وبالنسبه للامريكان تندير هذا السامبول هذا، ها هما هاد او بي هما لي زونطري وهاد اس هي لا سورتي. مزيان. دابا من تنقولوا على الاقل وحده يعني او موان وحده، يعني ان او بي لي دو فاريابل راهم سون مونتي اون باراليل. يعني الا كانت ا ايكالا 1 نلاحظوا بان لو سيركوي غادي يدوز من هنا وغادي تشعل لينا البوله، او الا كانت هذا ايكالا 1 راه غادي تشعل لنا البوله. يعني ان لو شيما الكتريك ديال لا فونكسيون او هي تيكونوا لي دو فاريابل اون باراليل. هذه هي الشيما الكتريك. دونك من تنقولوا نرجع لهنا ليكواسيون لوجيك اس، فوقاش غادي تساوي لنا؟ قلنا لا سورتي اس فوقاش غادي تساوي لنا واحد، الا كانت على الاقل وحده فيهم تساوي واحد، هي ا او بي. عقلوا بالنسبه لي زيكواسيون لوجيك، الاو يعني تعني بلس، الاو تتعني بلس. هذا هو لا فونكسيون او. اذا شفنا الطابل دو فيريتي ديالها، لي سامبول امريكان اوروبيان. عقلوا مزيان الاوروبيان راه ديما تيكون مربع كاري، تيكون مربع. وبالنسبه للامريكان عنده هاد لي سامبول هادو، ها انتم حتى في النو وفي الوي حتى هما مربعات. بالنسبه للشيما الكتريك لا فونكسيون او يعني ان لي دو فاريابل راهم سون اون باراليل. دابا غادي نمشيو لا فونكسيون اي. لا فونكسيون اي سيتادير كو هاد لا سورتي هادي اس غادي تكون ايكالا 1 صوف الا كانوا بجوجهم ايكالا 1، يعني خص تكون ا اي بي بجوجهم ايكالا 1 عاد لا سورتي تكون تتساوي الان. سيتادير في هاد الكومبينيزون هادي راها زيرو لان بجوجهم 0 0، هنا وحده 0 وحده 1 ما يمكنش، يعني زيرو. هادي وحده 1 وحده 0 يعني 0، وهادي 1 1 هادي هي اللي غتعطيني 1. خاصهم بجوجهم يكونوا ايكالا 1 باش يمكن لا سورتي تعطيني 1.
لو سامبول اوروبيان هو هذا اي، هذه راه تتكون حتى في الكلافيي، وهذه هذيك الاي، دونك ديما عندها دو زونطري و اون سول سورتي. و لو سامبول امريكان هو هذا. وبالنسبه لاي يعني ان لي دو فاريابل راهم سون اون سيري، يعني خاص، حيت ها انتم شوف، الا كانت يعني باركين على يعني تدوز ليا الضوء الكورون، و بي ما تدوش ليا، يعني اس ما توصلها والو. وبنفس الطريقه الا كانت بي تدوز و ما تدوش، اس ما توصلها والو. فوقاش غادي تكون اس ايكال 1 الا كانت او بي بجوجهم تساوي واحد. هادشي اللي درنا في الطابلو د فيريتي. يعني بالنسبه لا فونكسيون لوجيك اس خاص تكون ا اي بي. بالنسبه لي زيكواسيون لوجيك الاي يعني الضرب، هذه ما تتقراش ا فوا بي، تتقرا ا اي بي في اللوجيك. وهذيك البلوس قلنا ا او بي. دابا غادي ندوزو لا فونكسيون نون او، سيتادير لا نيغاسيون ديال هاد الاو هادي اللي شفنا هنايا. هاد الاو هادي لا نيغاسيون ديالها، العكس ديالها. دابا من تنقولوا لا نيغاسيون، يعني لا نيغاسيون ديال زيرو هو 1 وديال 1 هو 0 0 0. يعني بالنسبه للطابلو د فيريتي ديال نون او غادي يكون هو المقلوب ديال هذا، يعني 1 0 0 0. هاهي ها انتم 1 0 0 0 لا نيغاسيون. وتنسميوها نور، نون اور، ان اور. اور يعني هي او بلونجلي، متفقين؟ ونون او اولا نور يعني لا نيغاسيون ديال الاور ديال الاو. اذا قلنا لا نيغاسيون ديما غادي باش نتوما تعقلوا غير على سامبول واحد تبقاو تجبدوا منه الاخرين. بالنسبه لاو قلنا كيفاش داير السامبول ديالها هو هذا، العكس ديالها لا نيغاسيون ديالها غادي نديروا زيرو هنايا. داكشي اللي درنا هنايا، ها انت زدنا واحد الزيرو هنايا. هذه هي لا نيغاسيون. بالنسبه للامريكان حتى هو نفس القضيه، يعني حتى هو غادي نزيدوا ليه واحد الزيرو هنايا. اذا دابا الا بغينا نمشيو لاس ليكواسيون لوجيك، قلنا ليكواسيون لوجيك ديال هذا العكس ديالها قلنا هي ا بلس بي بار. ا بلس بي بار، البار هو لا نيغاسيون. اولا ممكن نجبدوها من طابلو د فيريتي. فوقاش تساوي اس واحد؟ الا كانت ا تتساوي زيرو اي بي تتساوي زيرو، يعني هي ا بار اي بي بار. ا بار اي بي بار. هيا خاصهم بجوجهم يكونوا تساويو زيرو، وبويسك زيرو زيرو يعني درنا لهم بار وبجوجهم مع بعضياتهم، داكشي علاش درنا لهم اي. اذا هنا اول حاجه غادي نستنتج هو ان الا كانت عندك ا او بي بار، بغيتي تفرق البار، هاد البار هادي بغيتي تفرقها عليهم تتفرقها، ولكن هاد الاو هادي تتولي اي، هذا تتولي اي، وهذا تيتسمى سي لا لوا دو مورغان. هذه تتسمى لا لوا دو مورغان. لا ديمونستراسيون ديالها من طابل دو فيريتي من هنايا. يعني الا كان عندك لا سوم ديال لا نيغاسيون هو الضرب ديال كل وحده بوحديتها. هذه سي لا بروميير لوا دو مورغان. غادي نمشيو دابا لا فونكسيون نون اي. يعني هاد اي اللي شفنا غادي نديرو لها لا نيغاسيون ديالها، يعني غادي تولي هنايا واحد، لا نيغاسيون واحد زيرو. صافي مزيان، واحد زيرو، العكس ديال هاد الشيء هذا. اذا الاس قلنا شنو هي بالنسبه لهنايا، باردون، قلنا لا نيغاسيون ديال اي هي نون اي، اولا تنسميوها ناند، لان اند قلنا بلونجلي هي اي ولا نيغاسيون ديالها هي ناند. يعني غادي ناخذوا نفس لو سامبول وغادي نديروا ليه زيرو، غادي نزيدوا عليه هنايا زيرو باش يعطيني ناند. اذا فوقاش اس غادي تساوي زيرو الا بغينا نجبدوها من الطابلو، الا كانت على الاقل وحده فيهم تتساوي زيرو، حيت من تيكونوا بجوجهم تساوي واحد تتولي زيرو. يعني هي ا بار او بي بار. هذه هي ليكواسيون لوجيك ديال ناند. يعني هنا اش غادي نستنتجو؟ الا عندي ا اي بي لو تو بار هي ا بار او بي بار، وهذه
تتسمى لا دوزيام لوا د مورغان. يعني دابا بالنسبه لمورغان غادي نشوفوها من بعد في الالجبر دو بول. هادو هما لي دو لوا دو مورغان، هكا باش نسامبليفيو حنايا. هادو هما لي دو لوا دو مورغان. اذا هادشي اللي عندنا بالنسبه لي فونكسيون لوجيك. دابا غادي نوريكم كيفاش نجبدو اون ايكواسيون لوجيك ابارتير ديال طابلو دو فيريتي. غادي نخدموا على هاد ليكزومبل هذا. دابا الا عطاونا حنايا واحد طابل دو فيريتي بحال هذا وقالوا لي ديتيرميني ليكواسيون لوجيك. ليكواسيون لوجيك يعني اس شحال تتساوي. هنا غادي تلاحظوا بان عندي 3 زونطري ا بي سي وعندي اس ان سورسي. شوفوا معايا ولاو عندي لي كومبينيزون بزاف. قلنا شحال هو لو نومبر دو كومبينيزون؟ سي 2 على بويسونس ان. في هذه الحاله ان عندنا هي 3 ديال لي فاريابل عتعطيني هي 8. الا حسبتوا هاد لي كومبينيزون هادو تيتسماو تيعطينا 8. عرفتوا شنو هي كومبينيزون؟ هاد 0 0 0 هادي سي اون كومبينيزون. 0 0 1 هادي سي اون كومبينيزون. 0 1 0 سي اون كومبينيزون اكسيتيرا. هادو كاملين تيتسماو دي كومبينيزون. الوغ الا بغينا ناخدو ليكواسيون ديال اس شنو غادي نديرو؟ تنمشيو فين عندنا اس تساوي واحد نيشان. تمشيو غير فين كاين واحد. كاين هذا وهذا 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 4 المرات اس تساوي واحد. اذا بالنسبه للاولى شحال عندنا ا هي 0 وبي 0 وسي واحد. من تتكون لي فاريابل دونطري ايكالا 0 تندير لهم البار، ومن تيكون ايكالا 1 ما تندير لهمش البار. يعني في هاد لا كومبينيزون هادي عندي ا بار بي بار سي. ا بار بي بار سي. مزيان. بالنسبه للثانيه او يعني دابا غادي ندوز لواحد اخر. غندوز لهاد الواحد هذا غادي ندير او يعني بلس. غادي نشوف هاد لا كومبينيزون عندنا ا بار بي سي بار. غندوز للكومبينيزون الثالثه هي ا بي بار سي. ا بي بار سي. وبالنسبه لا كومبينيزون الرابعه عندي ا بي سي بار او ا بي سي بار. هذه سي اون ايكواسيون لوجيك. دونك هكا تنقلبوا على نجبدوا ليكواسيون لوجيك ابارتير ديال طابل دو فيريتي. مزيان. شنو غادي نلاحظوا هنا؟ غادي نلاحظوا بان هاد ليكواسيون لوجيك هادي طويله بزاف. واش مفهوم؟ طويله بزاف. الوغ شنو خصنا نديرو؟ اون دوا لا سامبليفيي. الا بغينا نسامبليفيو واحد ليكواسيون لوجيك عندنا دو ميثود. عندنا لا ميثود اناليتيك يعني بالحساب، وعندنا لا ميثود غرافيك. غنخدموهم ان شاء الله بجوج. بالنسبه لا ميثود اناليتيك هي اللي تتسمى لالجبر دو بول. الوغ لالجبر دو بول هي واحد لا بارتي من الماط من الرياضيات اللي الحساب فيها مختلف على الحساب الاخر. بحال مثلا حنا في الرياضيات نعرفوا بان 1 زائد 1 هي جوج، ولكن في لالجبر دو بول 1 زائد 1 راه هي 1. غادي نشوفوا هاد لي فورمول كاملين ديال لالجبر دو بول ونعطيكم دي زيكزامبل عليهم. نبداو ان شاء الله بالالجبر دو بول. دابا عندنا هاد لا بروميير ايكواسيون ولا لا بروميير ريلاسيون ا بلس بي. يعني ا او بي قلنا البلس هي او والضرب هو الاي. ا او بي هي بي او ا. شنو يعني هذا؟ بان عندنا الاو الي كوميتاتيف ماشي مشكل، واخا نبدل لهم البلايص. الا كان عندي الاو اولا الاي حتى هي راه كيف. مزيان. هاي غادي نشوفوها من بعد. الاي حتى هي راها كيف واخا نبدل البلايص ماشي مشكل. لا ديستريبيوتيفيتي يعني بحال تنشر عادي في الماط راه ممكن نشر في الالجبر دو بول. يعني في هاد لي فاريابل بينار ممكن نشر. يعني ا اي بي او سي هي ا اي بي او ا اي سي تنشر عادي. ا او ا اي 1 هي ا و ا اي 0 هي 0. هذه نشرحها لكم بشيمه. شنو تعني ا اي 1؟ قلنا اي الا رجعتوا لي فونكسيون لوجيك يعني ان هاد الا والواحد ils sont en série. ها الأ هذا واحد وهذه أ وهذه هي اس. من تنقولوا الاي يعني اون سيري. هذا واحد ديما تساوي واحد. اذا اس فوقاش تساوي اس واحد؟ الا كان ا تساوي واحد، حيت الا كانت ا محلوله ما غادي يوصل والو لاس. يعني ان ا اي 1 راه هي ديما ا. عندنا ا اي 0. عرفتوا شنو هو 0؟ يعني ان سيركوي توجور اوفير. كيف ما بغات تكون هاد ا، الا كانت ا تساوي واحد راه غادي يوصل الكورون هنا ويحبس ما يوصلش لاس. يعني ان اس ديما تكون عندي هي 0. داكشي علاش درنا ا اي 0
راه ديما زيرو. هنا عندك واحد الخيط مقطع هنايا، يعني ان راه معمر ما توصل لاس شي حاجه، ديما غتبقى هي زيرو. نكملوا لي زوطخ ايكواسيون. هنا ا او ان هي ان. علاش؟ لان قلنا الاو. شنو هو الاو؟ الاو يعني ان لي دو فاريابل اي سون اون باراليل. ها انت، هذا هو الواحد وعندنا هنايا ا. لاحظوا معايا هنايا عندي واحد وعندي واحد يعني ان الكورون ديما دايز هنايا، كيف ما بغات تكون، واخا تكون زيرو واخا تكون واحد. شنو نلاحظوا؟ غادي نلاحظوا بان هاد اس ديما تبقى شاعله، لان هذا واحد. يعني شنو واحد؟ يعني خيط، يعني ان الكورون راه دايز، يعني و ان راه ديما فين ما يكون عندك واحد الفاريابل زائد واحد راه ديما هي واحد. مثلا الا عندك و بي و سي و ان في الالجبر دو بول، هذه هي واحد، حيت هادو كاملين بليس مع الان يعني يكونوا شحال ما بغاو يساويو راه ديما غادي يبقى ليا هي واحد. و راه هي اي راه هي اي بار. عرفتوا قلنا اي؟ شنو هي اون سيري. عندنا وعندنا بار. عرفتوا شنو هي بار؟ هي الكومبليمون ديال يعني الا كان تيساوي واحد هذا يساوي زيرو، والا كان تيساوي زيرو هذا يساوي واحد. يعني ديما هادو ديما واحد وزيرو، اولا زيرو واحد. يعني زيرو يعني ما عمر ما غادي يدوز الكتريسيتي، يعني ديما راها هي زيرو. و بار قلنا هي شنو هي؟ هي اون باراليل. مزيان. دونك هذه هي وهذه بار. دابا و بار قلنا كومبليمونتير، يعني الا كانت تساوي واحد هذا زيرو، واحد يعني غيدوز. الا كان تساوي زيرو هذا واحد يعني غيدوز لنا من هنا. يعني ديما هنايا وحده فيهم راها واحد، حيت هادو ديما كومبليمونتير. داكشي علاش ديما و بار ديما هي واحد. متفقين؟ لا نيغاسيون ديال لا نيغاسيون راه تنرجعوا بار دو بار راه هي اذا هادو هما القواعد ديال الالجبر دو بول. دابا لابليكاسيون ديال هاد القواعد ديال الالجبر دو بول غادي نطبقوهم على هاد ليكزومبل اللي عطيتكم هنايا. هذاك اللي خرجت لينا اس هي بار بي بار سي بار بي سي بار بي بار سي بي سي بار. دابا هادي الا بغينا نسامبليفيوها يعني نختزلوها، خاصنا نستعملوا الالجبر دو بول. تنقلب مثلا بحال دابا هادي نقلب على شكون هما اللي عندهم فاكتور كومان بيناتهم. بحال مثلا هنا نقلب على اللي عندهم فاكتور كومان. هنايا نسيت واحد الوحده راه مهمه بزاف، هي هادي راه مهمه بزاف. الا عندك و بار بي راه هي ديما هي و بي. ديما الا عندك واحد لا فاريابل هكا عقلوا عليها، وعندك لا نيغاسيون ديالها مضروبه في شي فاريابل اخرى، متفقين؟ هاد لا نيغاسيون بحال اللي ما كايناش، يعني هي و بي. هاي و بي. اذا هنايا تتبغي شويه ديال التركيز. انا بان لي هذا وهذا هما هادو بجوج عندهم واحد الفاكتور كوما بيناتهم. دونك عندي بار بي سي بار. لاحظوا معايا هنايا شنو عندي بي سي بار تتعاود جوج المرات. اذا غادي نقدر نعمل ببي سي بار بحال تنعمل في الماط. اذا شنو غادي يبقى لي هنايا؟ غتبقى لي بار وهنايا مزيان زائد بي بار سي. شنو قلنا بار بار هي واحد، يعني هذه ديما غادي تعطيني هي واحد، يعني هي بار بي بار سي بلس بي سي بار. وش تعني هذا في واحد؟ قلنا اي فاريابل في واحد هي نفسها، يعني بحال الضرب. راه الواحد هو العنصر المحايد في الضرب، يعني هذا غادي نحيدوه، غادي يبقى لنا بلس بي بار سي. غادي نلاحظوا عاوتاني هادو بجوج، هادي وهادي عندهم نفس الفاكتور بي بار سي، يعني بي بار سي فاكتور ديال بار و بلس بي سي بار. اذا غادي تعطيني هي بي بار سي، هادي قلنا هو واحد بلس بي سي بار، وهذه هي اس. الوغ هنا شنو درنا؟ شوفوا ليكواسيون هادي راه هي هادي، غير هادي كانت طويله وانا سامبليفي هادي بار لالجبر دو بول. يعني الدور ديال لالجبر دو بول هاد القواعد كاملين اللي شفنا هنايا الدور ديالهم
واحد اللي هو simplifier une équation logique. وهذه تتسمى la simplification d'une équation logique par l'algèbre de Boole، يعني بالحساب. كاينه لا دوزيام ميثود هي لا ميثود ديال طابل كارنو، غادي نحاول نديرها لكم في فيديو اخر ان شاء الله.